وصفتنا اليوم مقبلات البرغل، هي مزيج بين المحمرة والكبة النية من دون هبرة. منظرها بشهي، طعمتها كتير بتكون طيبة. بنحط عليها زيت الزيتون، بنزينها بالجوز والنعناع. شوفوا منظر الصحن لوحة بشهي. اللي حابب يشوف كيف حضرتها يتابعني بالفيديو لحتى نشوف طريقة التحضير. كوب برغل ناعم أبيض، ضيف عليهم كوب مي سخنة، حركهم مع بعضهم، بدي غطيهم لتتفتح حبات البرغل. تفتحت حبة البرغل وشربت المي. ملح، كعك مطحون، زيت زيتون، دبس فليفلة، دبس رمان، طحينة، عندي طريقتين للتقديم، يا اما بقدمها بهالطريقة على ورق النعناع بحط لها زيت الزيتون، او بقدمها بصحن بحط لها على وجهها حبات الجوز ورق النعناع، واكيد ما بنسى كمان حط لها زيت الزيتون. وصفة كتير طيبة، منظرها بشهي، بتمنى تجربوها. وهيك بيكون انتهى الفيديو لليوم. بشوفكم بفيديو جديد من أكلات مها أم محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.